تقادي. قاد الحين في الميكرو. هادي شوية ناقصه. وغادرتيهم في خطره. خليني نشوف. المرة اخرى زيدي، غديري وحده ديري جوج. حنا على حسب. بصح ميبقاش ما كطيبي وبعد غنتلاح عليك. خصو يكون ولا غيتلاح عليك. هذا تحت الودان. كاين الماء بارد. هي كاينه قرعه مجبوده غير دير. جوج ماشي وحده. ردي هذوك. رديهم. كما كتشوفوا خوتي العزاز خديجة كتستف الدجاج، ما جبنا غير دجاجه ماشي بزاف، دجاجه قطعت خديجة طريفات باش بيبي. جبنا بيبي. هانتوما خوتي العزاز راه منقي مغسول ناضي، غيجيو عندنا شي ضياف ان شاء الله. دابا غادي نوجدو، جبدنا القزبر من الثلاجة غير غنشرملو هادو، غير ديما خديجة باش يلقاو الناس ما بارد. غادي نوجد الشرموله هنا، نقي الثومه ان شاء الله. ايوا هانتوما خوتي العزاز معنا. تبارك الله على المتتبعين ديالي العزاز، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ حنين، كنتمنىكم على خير وبخير، تكونوا بصحة ديالنا ان شاء الله، نتوما وليداتكم وجميع المسلمين. تحية لخياتي العزاز خارج المغرب داخل المغرب، كلكم عزاز وغاليين وكلكم في القلب، وهلا خطكم علينا، وكنشكركم على وقوفكم، على دعمكم، على كل ما كديروه معنا. الله يدير لكم الطريق في الضيق ويدير لكم التاويل الخير يا ربي، ويعاونكم على الغربة. واللي خارج المغرب تنتحي لهم حتى هما، كلشي عندي بحال بحال، ما عنديش الفرق على برا ولا لداخل. كنتمنى لكم الخير نتوما وليداتكم، بالنجاح والتوفيق في حياتكم ووليداتكم يا ربي. ودابا العزاز ديالنا حنا غادي نصبوا العشوه ديالنا اللي قسم الله. خواتاتهم شحال؟ ملي كتكون تا كتخوات. وغادي نديروا العشاء ديالنا اللي قسم الله، وغادي تجي عندنا واحد العزيزة حتى هي بحالكم، كنتحي لها من هذا المنبر، واخا راها غادي ان شاء الله. وكاع اللي جانا مرحبا به خارج المغرب ولا داخل المغرب، كلكم عزاز وغاليين. كاع اللي كيقبل على اختو خديجة وناديه والعائلة ديالها على راسنا وعينينا العزيز. ولا خطكم علينا، وحتى حنا ما كنديروش شي حاجة بلا بكم. راه حنا فين ما مشينا وجينا وشنو ما درنا وفين مشينا تنشوفكم على العزاز، غادية معكم بالصدق وبالنيه، وربي هو اللي عالم وراقب على القلوب. اما القلب حتى واحد ما يعلم على الاخر الا الله تعالى، هو اللي كيعلم علينا كاملين. الله يخليكم ليا العزاز، وكنشكركم على وقوفكم. الله يجعل ربي يوقف معكم. انا كنقولها ونعاودها حتى نهار نموت، خيركم راه ما عمره ما يتنسى وعمره ما يتذكر، ما كينكروه غير ولاد الحرام اللي ما كيقروش بالخير. ها؟ البرمج شكون دابا؟ خوتي العزاز كي درتو لاباس عليكم؟ تيجي لنا الناس. كنتم صحيحه، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. كندير جوج الثومه باش نشرملو دابا ان شاء الله. نديرو نفور المرقه. صح المرقه. المرقه طلعت والله الا كطيبنا المرقه البارح راه باقا كتسمع فيكم في كاسرونه حتى مزيان. غنشوفوا واش كانت. يا ربي. ما تضيعش. هي يا ربي تسمح لنا خوتي. ما صح المرقه ما كتدخلها ما كتنجحش. كي حطيناها كاين واحد الشنو كليت انا واش الله يخد بطاطا مع انا كنموت فيها بطاطا، وشي الاخر راه كيسمع فيكم ما خديناش كاع ناكلوه. جايبين واحد كيطلب حوايج، غادي تبقاي ديري طبليه. قبيلة دابا عاد طويت لك الشام. راني ملي مشيت للدار نسيت فوق مشيت. شي دابا انا مشيت طوي الشام. عندكم راه مشيت الشام. شفت الشام؟ هاي. هو هذا خوتي العزاز، ان شاء الله تبقاو معنا. كنخدمو ونوصلو المواعن باش ما يبقاوش علينا بالعزيز القاجل. بقاو معنا خوتي العزاز ان شاء الله. مازال الفيديو طويل. غادي اين خرج حيت هادي هذا باش ما نتبقاش نشوف جافير. بعيد عليا واخا اللي كنديرو كنعرف اش كاين. السلام عليكم. نبدا نجبد صبر. خلي شوية البطاطا، لا؟ ها؟ خلي شوية البطاطا. شوية خلي. صافي. أقصى ما عندي نكحل. صافي؟ صافي. حرك فيني هذا. واخا غير نقردو هي. زعما حرك فيني. نتكلم فيها. زيد شوية ما؟ لا. نشوف انا واش ما عندناش طحالة. خصني نشري سيري نقول لك كل شيء معايا. خصني نشري ديك الكتبزة الثومة. شفتيها؟ ايه ما عاد حنا عندنا في الربيع. هناتني من المهراز، قراو ما تقراو. خصني نحك الثومه. كنت فكرتك وحنا جبناها معانا، حنا طلعنا لدار خوتي وعاد رجعنا. تقدينا. تقدينا الخاص للدار عاوتاني، راه بالك هنا ولا شي غير في جهة. واش غندير؟ انا كنت نهزها بغاتي كرهت نمشي هكايا. هاد البيجامه عطاتها لي الحاجة كتقرا عليا. عطاتيها؟ ما كتبقاي مقطعه. منين؟ صحيح. شحال كتقول اختي ما كتقرا حتى حاجة. جاوني عزاز حوايج الحاجة، اللهم بغيت نصرهم كنصبرهم ولا نلبسهم. هاد الكسوة وهاد الفولار هذا نلبس بالعقيق عجبني. ما هو قالوا لي الصفار جاك زوين، وانا ما بغيتش. حتى هاد البيجامه الحاجة عطاتها لي، هي كتحلف وانا مسكينه عطاتها لي، انا باقا ملبسها. حتى انا انت كديرها. قلتها لي، قالت لي انا نعطيك تلبسها، سبحان الله انا ديال تلبسها وانت نعطيك الخير. الله يعطيها الخير مسكينه، ويقوي عليها الخير ويرحم خيها ويشافيها ربي ويعافيها. وكنوجه لها تحية من هذا المنبر، هي وجامع الحاجات وجامع المتابعين ديالي كاملين، كلكم بحال بحال. يلا خوتي بقاو معنا ان شاء الله، مازال الفيديو طويل بقيتو معايا من هنا كنحك الثومه ساليت بكري. كتعذب اخي حتى الحكاكه خديجة. لا كتضبع ماشي كتعذب، ما كنجرب يدي. داكشي علاش انا كنحك بشوية. انا كنحك انا هادي اليوم مقروشين. ايوا صافي. لا ما كنعرف نحك عليك انت فيها. انت عندك بارات وانا عندي يدي. كتحك انت بهذه؟ باش كنحكها وسطانيه. انتما العزاز ديالي دابا راه كتشرمن. ندوز بها. دابا غندير الطريقة اللي كيقولوا لي المتتبعين. شنو قالوا؟ غندير ببصله. قالك ما ديرش بصله؟ ما نديروش بصله مفور، حنا كنديرو خوتي بصله مفور. ما نديروهاش، كلامهم هو اللي كاين. حنا غير اللي ما عجبها شتونا ماشي هما هذوك رجلونا. كلامكم كله على راسنا وعينينا العزازات. هادشي كيبان بشي خضر زعما ويلي، ما نكرهش ندير شي طرف في شي كسره. قصي وجمسي الصاد ولا اسامة؟ العافية مشى على الصاد، الله يسهل. زعما راه عندك الريحة والو. كيزمت القضية وكتبقى لها الريحة والو باش خدام. راني حطيت الصندله الاخرى. هاني اختي غسيل يديا هانتوما خوتي العزاز. كتشوفوا هنا انا زيدك شوية فوق. هانتوما خوتي لم يكلعبوا الريح رجليها رجليها. صافي حبسي يا ويلي. هي رجلتها كانوا خوتي زعزوها من بلاصتها وغير زعزوها من بلاصتها. غير انا ما نعرف شنو درت. قلت الدخان. انا راكم عارفه اني ديما مزعزعه. انت ولا وئام ما عرفتش قلت لك. بالنسبة للبوط غير تقلبت غير تزعزعت من بلاصتها غير الدخان. خاصها ترجع كيف ما هي. ما كنشوفها شاعله وكنشوف العافية حمراء. خلي شي وجهه باش كنعرف ديك الحمراء غير ما تغلاو. صافي صافي بحال هكا. العافية عندها هن. ان شاء الله غادي نقي واحد شوية ديال البطاطا. وتابعونا العزاز ان شاء الله. ثاني خوتي صغيرة وكاس السكر وحبوب. انا درت فيها هذيك حبوباتي. اخرى درت فيها السكر. هذه بحال دابا القهوة ولا شي حاجة. الشرموله بقات القهوة راه في الباكيه دابا. ندير فيها بطاطا. بطاطا ها هي. راه نغسلها. راه نغسلها من داك شي حمريه تحيد. ديريها ديريها. كبوها في السطح كلها. لا ما طيحناش وصح. انا راه في الثلاجة ميكسه شنو طيب؟ ميكسه في الثلاجة والله الا خوتي العزاز الا ماما كتشوفها مرت هادي كدير بطاطا في الثلاجة الا كتبقى لها تما كتشد تدي ما كتمشي. هذا دابا بحال سخون لما تاكلش حاجة دغيا صافي كتضرب. هي صافي. تابعونا ان شاء الله. بقاو معنا العزيز. ايوا المشاهدين، ها انتم وجدنا الصوينيه والبريريد ان شاء الله باش نعمروا اتاي. باش عارف الناس العزاز. وجدنا كويز الماء، الشعرية هي كتصوب، غنشارك مع المتابعين. خرجه كتاكل la glace. برد عطشان، شي كيبرد وشي شاعله فيه النار. كاينه. النار كحلة. قطعتها هي، قطعتها طريفات. ايوا خلاص bébé، ها هو كيتصور اخوتي. شوفوا la glace باللوز وجاي لي العزيز السي اسامة يا الله، تيجيب غير حاجة فن، حيت هو فن. ياك. فن كيجيب. شوف انا شنو تشهيت، هذاك ديال الدرهم. بارك الله. ودرتو في الفريغو، لقيتو ضايع، وراه باقي الاخر اخوتي، ما تقولش ما بقاش. والله الا باقي الكرتونه ديال la glace. غير انا تشهيت هذا ديال درهم، كيعجبني هذا احسن من كيعجبني اخوتي هذا احسن. شوف خديجة راه جالسة. وريني من شحال اليوتيوب ما عرفتش شنو. عارف. شفتي؟ ديريني راسي تمايا انايا. ندير لك خديجة اختها. كنفتخر براسي، كنبان كبير تما. مازال المتابعين ديالي كيقولوا لي كنديرك في التلفازه وكتبان لنا داكشي كيعجبنا. قبلوا عليا الحباب ولا يخطيهم عليا، دايرين بينا الله يدير بيكم يا ربي، تحفظكم وتحفظ وليداتكم يا ربي، تنجيكم وتنجي وليداتكم. امين. باغي لنا الخير، الله يجعل ربي يخليكم بالخير في الخير، الله يزيدكم الرزق في الرزق، الله يجعل ربي يعاونكم على وليداتكم ويوقف معاكم. ها هي ديري لي دوك شنو نقول لك؟ ديري دوك الوالد. ملي لبسي ماشي كي كنت كنتراجع مع الماء. شوفي بطيطاش دابا ممكن. ياك. هاك. زعما انا ولا عوامه. عندي ما تساعد. خصني غير نديكم البحر عولوا عليا. انتم يا المتتبعين، فاتحة جات. هي جات. مرحبا بها. مرحبا بها، مرحبا بالطريق اللي جابتها، ومرحبا بكم حتى انتم العزاز. الله الله الله. تحياتي الفور ديالنا من الخير. حنا حطينا كلشي، دابا خصنا غير نحطو غير كي الوسطان. كلشي باين لذيذ ياك خديجة. ها انتم اخوتي وماما ديال الخير راهم كيتفرجوا واحد الفيلم ديال البرتقاله المرة. قلت لهم كيتفرجوا الفيلم ديال البرتقاله المرة.